السلام عليكم، ازول لا تزول، مرحبا بكم خوتنا les amis تاعنا و les abonnés تاعنا في قناتكم الرياضية والاخباريه جياسكا اخبار تي في. هذه القناة ان شاء الله اللي ديما راح تشارك معكم الحصري وراح تعطيكم الجديد طبعا فيما يخص شبيبة القبائل واخبار الجياسكا. فقط ما تنساش اخي العزيز دير لنا j'aime اسفل هذا الفيديو كي يصلك كل ما هو جديد. like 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 واشترك في القناة وفعل زر الجرس، باذن الله راح يوصلك كل شيء الجديد على شبيبة القبائل واخبار الجياسكا. حصريا خوتنا رايحين نسمعوا ال joueur ولا لاعب شبيبة القبائل السابق بن علجيه واش هضر، يعني واش هضر على شبيبة القبائل في واحد الحصة هكا. رايحين ان شاء الله نسمعوا و donc خوتنا راح نخليكم ان شاء الله مع بن علجيه ولا التسريحات تاعو اللي هضرها على شبيبة القبائل، ومن بعد باذن الله رايحين نوليو لكم. نحب la stabilité. تعتزل في المولوديه مهدي؟ تعتزل، لازم يكون. انا نحب في équipe كي نقعد.